भी पता नहीं है। या अल्लाह जितने भी मुश्किलात से इंसान है या अल्लाह दूर फरमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर
آمين آمين ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما آمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين يا حي يا قيوم برحمتك استغيث حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير آمين يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمك لنا انني في بحر هم مغرق قيدي سهل لنا اشكالنا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك خلاص بدر تو एक बास यार अवसर है खाना उसकी बना भाई आपने खाओ आपने खाओ आपने मारे फुटल पर ना आमीन
मोरी के साथ साइड है बाबा के اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا أهل المشكلات اللهم يا رافع الدرجات اللهم يا مصلي وسراجا منيرا إلهي أول خير آخر خير ظاهر خير باطن خير وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين I think